بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله عندنا candidat بعد ما تعلم ال partie mécanique وتعلم تعدى les intersections بأنواعهم الكل، sans signalisation و avec signalisation، وتعلم tourner à droite و tourner à gauche، حان الأوان باش ندخلو في ال compétence نتاع circuler dans des conditions difficiles. فما شوية معناها embouteillage، فما شوية كثافة مرورية أكثر. الحكاية هذه تسحق خزرة بعيدة كما حكينا في فيديوهات قادمة فات على ال deuxième phase نتاع l'examen. تقريبا هي partie نتاع ال deuxième phase تاع l'examen، الخزرة البعيدة. ونذكر كلمة شهيرة تعلمتها من عند الوالد رحمه الله، يقول في المناطق هذه عبارة ال candidat يسوق في خمسة كراهب. باش نوجه سؤال لخونا ياسين: كيفاش نسوقوا في خمسة كراهب حسب رايك في المناطق هذه؟ واضح اللي هي كرهبتك هذيك واحد. المترجل اثنين. لا، الكرهب ال stationnée كيما هنا على اليمين، خاطر البلايص هذه تكثر فيهم الكرهب stationnée على اليمين، الكرهبة الثانية. الكراهب اللي ورانا. صحيت، نكونتروليو الكرهب اللي ورانا، لانه باش يكون فما ساعات تنقيص فجئي للسرعة، يعني قبل ما نمس ال frein نهز عين المراية. هذوما ثلاثة كراهب اي. ولا الرابعة بالطبيعة اللي قدامك، صحيت، كونتروليها فيما يخص مسافة الأمان والى آخره، وكذلك اللي مقابلينك والكراهب اللي بجنبك على اليسار، يعني خمسة كراهب. الإشكال متاع بعض المترشحين إنه يظن السيارة هذه عبارة بسكليت، وبالتالي يدخل بها حتى في يحب يدخل بها في المناطق الضيقة، وهذه خطأ. وطائفة أخرى من المترشحين يحسب الكرهبة هذه في كبر طيارة، يعني كبيرة ياسر ما نجمش يدخل بها وما يقدرش الحجم والأبعاد متاع السيارة. المهم والمفتاح متاع الأماكن هذه إنك تعرف أبعاد سيارتك، تعرف طولها، تعرف عرضها، بحيث أنك عبارة نحن توا متقمسين ولابسين برنوس كبير في حجم الكرهبة هذه، ما تخليش برنوسك يضرب في العباد ولا يضرب في بقية مستعملي الطريق. كيف كيف صحيت زاد المترجلين جزء كبير من البلايص هذيا زاد لازم نراعيوهم باش نحاولوا نسيسروا رواحنا ونخدموا في الحصة هذه على l'objectif هذا. اي سيدي مرحبا بيك، خدم لنا سيارة وننطلقوا نسيسروا رواحنا شوي شوي كيما وصيتك. الخزرة البعيدة مفتاح من مفاتيح النجاح في ال partie هذيا، والسير بسرعة ملائمة لل trafic متاع الكياس. صح، بسم الله. كما هنا مترجل نردوا بالنا منه، صحيح، هاي سيس راحته. ديما الخزرة البعيدة ماشيين طولة، نقرا حساب الكراب stationnée على اليمين، بها مسافة أمان، مسافة جانبية لا تقل عن 50 سنتيمتر. تو باش نقاطعو سيارة من أمامنا، لا طريق رئيسي واصلة، كلهم هنا على الجناب عندهم ستوبات، ماشيين ديما طول. نخزرو بعيد ديما من بعيد، نحاولو ناخدو قرارنا من بعيد، نكونو حاضرين ما يصير. يعطيك الصحة. باه نعاودو نخرجو مراية ونواصلو ليه برا. قوي ها؟ قراو حساب المترجلين عندهم منطقة شك كبيرة، رد بالك، خاصة اللي عطيتنا بالأرض. وهنا باش نقاطعو سيارات أخرى، رد بالك فما مترجل قص، صحيح، فما الكاميون هذاك من هو واضح stationné وسط الشوفير، يتسمى véhicule vivant، معناها حي تنجم في لحظة تخرج. تهيس روحك، صحيح، واصلة الموتور. ترجل له بالتليفون، رد بالك، صحيت. Contrôler. فهمت، كرهبتنا الكرهبة على اليمين اللي واقفة وعلى اليسار مقابلة، خمسة سيارات. الضوء يخدم أما الأنبوبة طافية، وكان contrôler. الأحمر. أي، باليسار، صحيح، في المراية، رد بالك من اللي وراك. هذه حكاية السيارة الخلفية، السيارة الخامسة. اللي مسافة الأمان بيننا وبين الكرهبة هذيك كالعجل. صحيح. هاي تبدل الضوء، سياسة ربحنا من العداد تحرقه ماشي طول. رجلين، إذا كان اقتضى الأمر باش ناقف ناقف. صحيت. بالك رجلة. صحيح، باش نقاطعو سيارة وعنا مترجل وعنا كرهبة. صحيح. ورانا سيارة. اي، لازم تكونتروليها حتى اللي وراك. سوقوا في خمسة كراهب، كرهبتنا، كرهبة بجنبنا على اليمين، كرهبة بجنبنا على اليسار، يعني مقابلتنا، واللي قدامنا واللي ورانا. واصل. في angle mort مش باين على كرهبة. شو قلنا؟ على اليمين. اليسار. اليسار. واصل. على اليسار. مشي. هنا الكياس تغير شوي، هاي بدل النسق. صحيح، ما يعبر عنه بال dynamisme، يعني السياق تكون فيها ديناميكية، سرعتك تتغير حسب ظرف الكياس. هاي مشيت تبدل الكياس مرة أخرى، عندنا ralentisseur. صحيت، مع ال contrôle تاع الكراهب اللي وراك. صحيح، نواصل. طريق رئيسي عنده مستوى. كيف كيف. اي هذه زاد حاجة باهية انك ما تعرفش circuit. من جملة الاشياء المهمة في البيداغوجيا انه ال candidat يزود في بلايص ما يعرفهاش باش نجلبولو الانتباه. واصل ديما طول على مستوى. عندنا موتور ورانا. صحيت. شوية مرة مش عم يحب يجاوزنا على اليسار. هاي contrôle. ها واصل. ندور على اليسار. على اليمين عند الصف، المقابلين كانوا فسح مجال. امشي امشي، انت عندك الاولوية، رد بالك من جنبك، قص الدور. اي هذا قاعد يعمل في manœuvre، رد بالك كي قص علينا. يعني صار l'intervention تاعي، يلا غادي لازمني نتدخل في هذاك. هاي كيف كيف le jour d'examen الممتحن يخلي لك بعض الوقت، شوية وقت، إذا كان ما تردش الفعل يرد هو الفعل. هاي نقدمو، رد بالك، واصل شوي بشوي. ها فرانات نكونو فراناتنا سيصعب شوي بشوي، مندخلوش فينا من الخلف. واصل. دي مخزر البيت، عوض كي حل هالبيت. رد بالك. تعدينا زوز، فما شوية حسابات. صحيح، واصل. باش ندورو الدورة الجاية على اليسار. هاي هذا هو، إن شاء الله تقابلوه في فيديو قادم باش نتلاقى بال candidat، نتلاقى بيه في l'objectif هذايا. السلام عليكم ورحمة الله.